الناس تفوت عادي اريحية. لان كل اللي اجوا اخذوه وطلعوه من برا، ال 500 اللي كانوا. اخر مرة شفته عندنا هون فتح لي فتحه لصوبه عند جماعة هون عند الديوان. اخوي لحاله مع بس شاب الاثنين اللي كانوا معه.